نظمت كتلة الإصلاح النيابي أمس لقاء حواريا جمع نواب الكتلة بصحفيين وإعلاميين. الجلسة الحوارية التي عقدت في مقر حزب جبهة العمل الإسلامي بعمان، اعتبر رئيس الكتلة عبد الله العكايلة أن الحكومة الحالية لا يمكن أن تتحمل أعباء المرحلة، وأنها لم تعد قادرة على الاستمرار بالعمل مع المجلس على حد تعبيره. أكد العكايلة أن الكتلة تعاني حصارا يحول بينها وبين العمل على ما هو في مصلحة المواطن تحت القبة. هذا اللقاء هو من باب التشبيك والتعاون وأخذ النصيحة والتقييم من سلطة مهمة نسميها بالسلطة الرابعة، وهي الصحافة والإعلام. هذا اللقاء ربما أتى متأخرا، ولكنه لقاءاتنا من خلال المجلس مستمرة معكم دائما من خلال المؤتمرات الصحفية، ولكن طبيعة هذا اللقاء أنه يأخذ طابعا مختلفا عن المؤتمر الصحفي، لأنكم يعني أبطال هذا اللقاء. الميكروفون على الأغلب سيكون معكم للاستماع إلى وجهة نظركم، للاستماع إلى نصائحكم، للاستماع إلى تغذية راجعة في السنة الثانية من عمر هذا البرلمان ومن عمر كتلة الإصلاح. دأبنا في سنوات سابقة على الأخذ بنصح والتشاور مع أصحاب الرأي والفكرة والقلم، وهذا امتداد لهذه المسيرة التي اختطها سابقا أو حزب جبهة العمل الإسلامي، والآن في كتلة الإصلاح لدينا نفس السيرة. فنريد أن نستمع لهذه الأقلام المباركة ولهذه الآراء المباركة عن تقييمكم لهذه المرحلة من حياة مجلس النواب الثامن عشر، وأيضا لهذه المرحلة العصيبة ربما من حياة الأردن وحياة الوطن. كذلك يعني كما تعرفون أعضاء الكتلة 14 عضو موزعين فيما بينهم كل الملفات الخاصة بالميادين المختلفة في الوطن، سواء كانت سياسية أو اقتصادية أو صحية أو تعليمية أو اجتماعية أو شبابية أو رياضية. كل اللجان الحمد لله في مجلس النواب لدينا في أغلبها تواجد فعال، إما بالمناصب الثلاثة الأولى من نائب الرئيس أو المقرر أو العضوية. بكل أمانة نحن نشعر في كتلة الإصلاح أننا نحتاج إلى منبر إعلامي صادق وحر من الأقلام الحرة التي تحمل معنا نفس الهم، نفس المسيرة، نفس الأهداف. لا نزعم أننا نحتكر الصدق ولا التمثيل لهذا الشعب، لكننا عينة ممن يمثلون نبض هذا الشارع الأردني تمثيلا حقيقيا بعيدا عن كل ألوان التزوير، سواء كان التزوير سياسيا من مصادر رسمية أو كان شعبيا من جهات تبيع الصوت بأرخص الأثمان. نزعم أننا نمثل الشعب تمثيلا حقيقيا صادرا عن رأي حقيقي لهذا الشارع، عن قناعة، عن مبادئ. نسعى أن نضع أيدينا بأيدي كل الذين يمثلون نبض هذا الشارع من منبر نظيف صادق مسؤول بعيد عن المتاجرة بكل المواقف للأهداف الشخصية.